أنا باربورا سكارلوفا، اتولدت في النرويج، ومن يوم ما اتولدت وأنا عندي مرض غريب جدا ما بيتصابش بيه غير 1 من كل مليون إنسان، والمرض ده بيخلي شكلي بنت عندها 13 سنة في الوقت اللي عقلي كان عقل ست ناضجة عندها 30 سنة. وأنا استغليت شكلي الصغير ده في إني أهرب من أي جريمة برتكبها، لأن شكلي كان صغير وكل ما كان بيتقبض عليا كنت أعيط وأفضل أترعش وأبين إني خايفة ومش فاهمة إيه اللي بيحصل. فالبوليس كان بيفرج عني وبيوديني لدار رعاية، وكل مرة كنت بهرب وارتكب جريمتي وبعدها أرجع تاني لدار الرعاية. وأبويا اللي كان مش مؤهل نفسيا لأنه يربيني زي ما الشؤون الاجتماعية قررت، كان قائد طائفة دينية اسمها الكأس المقدس، وكانوا أتباعه بيلقبوه بالدكتور، وكان ليه أتباع كتير مش بس في النرويج، دول كانوا منتشرين في كل أوروبا تقريبا. وكان في أختين عايشين في التشيك اسمهم كارلا وكاترينا، والأختين دول كانوا من أتباع أبويا المخلصين جدا. ولما بقى عندي 31 سنة قررت إن أسافر للتشيك، وده لأني كنت ارتكبت جرايم كتير في النرويج وكنت خايفة أتكشف. وهناك انتحلت شخصية طفلة عندها 13 سنة وسميت نفسي أنيسكا، ورحت لدار رعاية وقلت لهم إن أبويا كان بيعتدي عليا، وعشت فترة في دار الرعاية. وبعدها قدرت إني أتواصل مع الأختين كاترينا وكارلا، وقررنا إننا ننفذ قوانين الطائفة بتاعتنا. فكاترينا اتبنتني بشكل رسمي، وقررنا بعدها إننا ننفذ معتقدات طائفة الكأس المقدس على ولاد كارلا، أندري وياكوب. وكان أندري عنده 8 سنين وياكوب عنده 9 سنين. واللي سهل الموضوع علينا إن جوز كارلا هجرها وبعد كده طلقها، ومن بعدها كارلا عاشت مع أختها. وبالمناسبة كارلا كان عندها مشاكل نفسية كتير، وده ساعدني إن أقنعها إنها علشان تثبت ولائها لطائفة الكأس المقدس لازم تعذب ولادها بأبشع الطرق. ولمدة سنة كاملة خليت الأختين يحبسوا الولدين في أقفاص الكلاب الحديد، والأقفاص دي كانت موجودة جوه القبو اللي في البيت اللي كنا عايشين فيه. وكنا احنا التلاتة بنجوعهم وبنعذبهم وبنعتدي عليهم. ومش بس كده، أمهم كانت بتحرقهم بالسجاير، وخالتهم كانت بتصعقهم بالكهرباء. أما أنا بقى فكنت باكل السباجيتي قدامهم، ولما كانوا بيترجوني أأكلهم منها كنت بغرز الشوكة اللي باكل بيها في أجسامهم، وكل ما كان واحد منهم يعيط كنت بغرز الشوكة في جسمه أكتر. وخوفهم مننا واستحمالهم للعذاب اللي كنا بنعذبه لهم خلانا نفكر في تعذيبهم بطريقة جديدة، فكنا بنخليهم يقطعوا من لحمهم، وكنت أنا وأمهم وخالتهم بناكل لحمهم، وكنا بنجبرهم يقطعوا في لحم بعض وياكلوه. وما كانش مسموح ليهم دخول الحمام، وكانت أمهم بتجبرهم إنهم يقفوا في وسط فضلاتهم لفترات طويلة. وتعذيبنا ليهم ده كان عشان خاطر نكسرهم ونخليهم خاضعين لينا، علشان لما نطلب منهم ينفذوا أوامرنا ينفذوها من غير تفكير. ولما كنا احنا التلاتة بنخرج من البيت كنا بنشغل كاميرات المراقبة، بس في سنة 2017 جارنا ركب كاميرات في بيته فقدر إنه يلقط إشارة الكاميرات بتاعتنا، وساعتها شاف الولدين وهم عريانين جوه الأقفاص وكان باين عليهم الجوع وآثار التعذيب، فبلغ الشرطة. ولما الشرطة وصلت البيت لقت الولدين جوه قفصين حديد وكان باين عليهم آثار التعذيب، وأنا كنت موجودة في البيت. وطبعا ما شكوش فيا لأنهم كانوا فاكريني بنت كاترينا بالتبني، وكنت بعيط وبترعش زي الولدين بالظبط. واتنقلت مع الولدين للمستشفى واتقبض على الأختين، وأنا قدرت إني أهرب من المستشفى ورجعت للنرويج، وهناك حلقت شعري وانتحلت شخصية ولد اسمه آدم. أبوه كان من أتباع طائفة أبويا، وعلشان كده ساعدني واداني كل أوراق ابنه الرسمية ودخلني مدرسة ابنه بعد ما سفروا لأهلهم في مدينة تانية. وفضلت في المدرسة 8 شهور، وزمايلي كانوا بيشكوا في تصرفاتي لأني كنت دايما لوحدي وما بسمحش لحد منهم إنه يتقرب مني. وفي يوم في حصة الرسم المدرسة شافتني وأنا برسم رسمة لجزء من حياتي، والرسمة دي كانت عبارة عن 7 أطفال بيصرخوا من الألم وبينزفوا من كل مكان في جسمهم، وفوق كل طفل كنت كاتبة رقم وأنا كنت رقم 7. ولما المدرسة شافت رسمتي اترعبت وبلغت البوليس اللي جه المدرسة وحققوا معايا وأخدوا بصمات
بصماتي واكتشفوا حقيقتي. ووقتها كان بقى عندي 34 سنة واترحلت للتشيك. والمفاجأة بقى اللي حبيت إن أسيبها لكم للآخر هي إن كان في ناس بيدفعوا لنا فلوس علشان يشوفونا وإحنا بنعذب الولدين، وكل ما كنا بنعذبهم أكتر كانت بتتحول لحساباتنا في البنك فلوس أكتر. وبالرغم من إن ما كانش فيه واحدة مننا إحنا التلاتة بتشتغل، إلا إننا كنا عايشين في فيلا وكان عندنا 3 عربيات أحدث موديل، وكل واحدة فينا كان عندها $1,000,000 في البنك. وكل ده كان إيراد سنة واحدة من تعذيب الولدين. ومش إحنا بس اللي كنا بنعمل كده، ده كل أتباع الطايفة بتاعتنا كانوا بيصوروا أولادهم أو أولاد بيخطفوهم من أهلهم وهم بيعذبوهم للناس اللي بتدفع فلوس علشان يشوفوا الولاد وهم بيتعذبوا. وأنا كنت واحدة من الأطفال دول في وقت من الأوقات. المهم إن الشرطة محققتش في موضوع الكاميرات ولا حاولت إنها تعرف مين الناس اللي كانوا بيدفعوا لنا الفلوس علشان يشوفوا الولاد وإحنا بنعذبهم. وفي المحكمة فضلت أنا وكارا وكاترينا نرمي التهم على بعض. والغريبة إن كارا فجأة ضميرها صحي وفضلت تعيط طول المحاكمة، وكانت بتقول للقاضي إنها مش عارفة إزاي قدرت تعمل كده في ولادها. وأنا فضلت ثابتة على موقفي وقلت للقاضي إن الأختين كانوا بيعذبوني مع ولادهم، لكن اعترافات الولدين أثبتت عليا التهمة. مش عارفة بجد هم ليه بيكرهوني كده، مع إن المفروض إنهم كانوا يكرهوا أمهم وخالتهم. هو يعني أنا هكون أحن عليهم من أمهم اللي كانت بتعذبهم؟ وصدر الحكم على أمهم كلارا ماروفا ب9 سنين سجن، وكاترينا اتحكم عليها ب10 سنين. وأنا المحكمة راعت ظروفي النفسية واتحكم عليا ب5 سنين سجن، وبقيت مشهورة وقصة حياتي اتعملت فيلم من جزئين. ولو إن اللي أنا عملته في الحقيقة أكتر بكتير من اللي بطلة الفيلم عملته. وبالمناسبة كلنا قضينا فترة عقوبتنا، ودلوقتي إحنا التلاتة أحرار وما بنفارقش بعض ولا بطلنا اللي كنا بنعمله قبل ما نتسجن. بس المرة دي قررنا إننا ما نتسجنش تاني.